عليكم. معكم ماما سفياني من شركة سوبروس. درنا لكم اليوم هذه الفيديو باش نبريزونطيو لكم لابليكاسيون مون فارماسيان اللي لونسينا ريسامون il y a quelques semaines. بغينا نوضحوا لكم شي حويجات وبغينا بور الناس اللي ما شافوهاش بغينا نهضروا لهم عليها ونعطيوها لي زافونتاج اللي هي ديال اللي ديسيدينا اننا نلونسيو هذه لابليكاسيون. الوغ اول حاجه سكي فو سافوار سي كو هذه لابليكاسيون ديال مون فارماسيان لوبجيكتيف ديالها هي انها تقرب لو فارماسيان دو سون باسيون. دونك يا با هي ما تجيش بيناتهم مي تحاول تقرب لو فارماسيان دو سون باسيون. كيفاش تعطي لا بوسيبيليتي لو باسيون انه يصور لوردونونس ديالو ويصيفطها لو فارماسيان ديالو اللي موالف تيخدم معاه، تيصورها ليه تيصيفطها ليه ولو فارماسيان تيكون عنده الوقت الكافي باش يوجد لا كوموند، باش حتى الا كان عنده دي ميديكامون اللي ما كاينينش في لا فارماسي تيقدر يكومونديهم لو طون باش يوصلوه، باش كومسا ملي تيجي لو باسيون من بعد تيجي تيبقى كلشي موجود باش يربح الوقت مابقاش غادي جاي لا فارماسي. دونك بور لو فارماسيان سي ان غان دو طون، تيربح الوقت وتنقص لو ستريس au niveau du comptoir, et pour le patient qui évite les allers-retours ou qui connaît l'information en temps réel من la commande directe jusqu'au موجود. L'application bien sûr elle est disponible sur iOS et Android, donc est gratuite et destinée à tous les pharmaciens du Maroc et tous les Marocains. يقدروا télécharger ويبداو يستعملوها من اليوم. الوغ بالطبع التساؤل الاول اللي يقدر يجي هو واش هاد لابليكاسيون اللي ليغال ولا ماشي ليغال، واش يعني هاد الشركه هادي عندها الحق تلونسي هاد لابليكاسيون باش تسهل على هاد الناس هادو لو طرافاي ديالهم ولا لو كوتيديان ديالهم. سكي فو سافوار هي اننا قبل ما نلونسيو هاد لابليكاسيون درنا دي ريشيرش تري افونسي اوبري ديكسبير في هاد لو دومين ديال لو دومين جوريديك et législatif باش نعرفوا باننا on est dans le respect des lois qui sont en vigueur. نقدروا نتسائلوا على واحد لي زاكسيون اللي هما مثلا اللي سمعناهم ان تي بو ديال واش هاد لابليكاسيون عندها علاقه تدير واحد الديريجيزم لان كيك شوز كي انترديت بار لا لوا. نقدروا نسمعوا اوسي كي هاد لا بوبليسيتي كي هاد لا كونكورونس كو تنجيو en tant qu'intermédiaire بين لو فارماسيان et le patient dialogue comme une tierce personne, alors que normalement tu as une relation entre le patient, le pharmacien et le médecin. هادشي كلشي ما كاينش لان حنا هاد لابليكاسيون on l'a lancé comme un outil. هاد l'outil هذا بحال التليفون بحال واتساب جيميل فيسبوك اكسيتيرا. l'objectif هي انه يكون un canal de communication sécurisé, crypté et confidentiel بين le patient et le pharmacien. Donc dirigisme non. Pourquoi? Parce que اللي يهضر على الديريجيزم ولا يهضر على لو فيت انه غنقدموا واحد لا فارماسي بارابور ا اون اوتر ولا غنبينوها اكثر من اون اوتر ولا شي حاجه ولا غندغينيو لو ترافيك فيغ هذيك لا فارماسي. شوز كي ني با لو كا باسكو لو باسيون ملي تيدخل لابليكاسيون ما تيكون عنده حتى شي فارماسي، هو تيطابي لو نون د لا فارماسي اللي موالف تخدم معاها وتيقدر يصيفط لها لوردونونس ديالو. حاجه واحده اخرى سي كو لي فارماسي عندهم كلهم نفس الطريقه باش يبانوا، ما كاينش واحد باين بشي لون مختلف على شي واحد اخر ولا بشي طريقه مختلفه كي بوغي لو ميتر ان افون بارابور لي زوتر فارماسي. دونك بور ريكابيتولي كيما كان لو باسيون يجي يهز لوردونونس ديالو بيدو ويمشي لا فارماسي ويقول لها فاك عطيني هاد لي ميديكامون اللي يقدر يلقى منهم لا ماجوريتي وما يلقاش واحد ولا جوج ويخصو يعاود يرجع لو طون تكون لا كوموندي تيمشي تيصيفطها à l'avance via l'application ديال مون فارماسيان. Donc une fois que le patient qui s'est l'ordonnance via le pharmacien تتوصل واحد لا نوتيفيكاسيون اللي تقول له vous avez reçu une nouvelle commande تيوجدها تاخذ الوقت الكافي باش يوجدها. لي ميديكامون اللي عنده les met de côté pour les réserver pour avec le patient. les médicaments اللي ما عندوش يقدر يكومونديهم auprès du grossiste habituel باش يقدر يوصلوا en attendant le patient يجي عنده. دونك كيما كان غادي يمشي عند لو فارماسيان برجليه ويسولو على لوردونونس وعاد يرجع عنده من بعد، هنا تنهضروا على واحد الغان دو طون لان تيصيفط ليه لانفورماسيون ا لافونس و اون فوا تكون لا كوموند موجوده توصل واحد لا نوتيفيكاسيون باش لو باسيون تيمشي يجيب لوردونونس ديالو لي ميديكامون ديالو تيدي معاه بيان سور لوردونونس، لان حنا ما تنهضروش على واحد لوردونونس كي ديجيتاليزي، تنهضروا على une ordonnance la même, parce qu'il n'y a pas encore d'ordonnance digitalisée, mais c'est la même ordonnance qui est à main pour récupérer la commande dialogue. Le pharmacien, bien sûr, il aime ma brèche, ma tâche fait avec l'ordonnance
ولا بانت ليه بان elle est pas authentique ولا كان هذاك الميديكامون خصو اوردونونس هو لو باسيون يلاه جاب ليه التصويره د لوردونونس il a tout à fait le droit de refuser de délivrer le médicament حيت حنا l'objectif ديال مون فارماسيان سي جوست دو ترانسميتر لانفورماسيون باش يكون عنده الوقت الكافي باش يوجد لا كوموند ديالو هادشي alors l'objectif هي انه نسهلوا ونربحوا الوقت لهاد الناس هادو دونك يعني لو فارماسيان اي لو باسيون باش بجوجهم يخدموا مرتاحين وبجوجهم يعني بجوجهم يكونوا ساتيسفي من هاد لا ريلاسيون بور لو تريتمون ديال لي زوردون توصلنا بواحد السؤال واحد اخر ولا بواحد التساؤلات واحد اخرين اللي هما واش لو فارماسيان ولا لو باسيون بلوتو غيقدر يصيفط لوردونونس ديالو بليزيور فارماسيان ان ميم طون ويكومباري لو بري باش يشوف شكون اللي غادي يعطيه لو بري لو بلو با الوغ غير للتذكير les médicaments légalement ما فيهمش les remises اول حاجه donc il y a pas de raison de comparer شي حاجه اللي en principe le prix est le même ثاني حاجه sur l'application il y a aucun moyen d'envoyer le prix donc تنصيفطوا l'ordonnance وتنجاوبوا l'ordonnance واش elle est prête ou là elle n'est pas encore prête ما كاينش un échange sur شحال تيدير هذا البرودوي ولا شحال تيدير هذا البرودوي donc il y a pas de prix il y a pas de comparaison il y a pas de devis وثاني حاجه لو باسيون الا كان بهذه النيه ديال انه غادي يكومباري اونتر بليزيور فارماسي ما محتاجش المون فارماسيان باش يدير هادشي يقدر يمشي على رجلو ويمشي يكومباري يعطي لوردونونس ويكومباري لي بري ولا يصيفطها في واتساب ولا يصيفطها في لي كانون اللي كاينين ولا يعيط باغ تليفون يعني ما محتاجش لو باسيون مون فارماسيان لابليكاسيون مون فارماسيان باش يكومبار دونك حنا اون بلوس دو نو با بيرميتر هاد ليشونج ديال لي بري لو باسيون ما محتاجناش باش يدير اون كومباريزون من هاد الناحيه دونك هذا التساؤل اللي وصلنا الوغ بزاف ديال الصيادله كيتسالوا كيفاش يقدروا ينستاليو هاد لابليكاسيون يتقيدوا وياكتيفيو لو كونت ديالهم سي تري سامبل il faut juste télécharger هاد لابليكاسيون دونك غتلقاو لا ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو لي ليان غتلقاو واحد لو كيو ار كود كي فا سافيشي اللي غادي تقدروا تسكانيه وتيليشارجيو ديريكتومون لابليكاسيون ou là sinon vous allez pouvoir nous contacter غنخليو لكم لي كوردوني ديالنا اتصلوا بينا ولا صيفطوا لنا ان ميساج واتساب ولا un SMS باش نعطيوكم le lien directement de téléchargement. Sinon vous allez directement sur Google Play ou la App Store et vous tapez mon pharmacien. Pour les pharmaciens c'est mon pharmacien pro et pour les patients c'est mon pharmacien by Sobooz. Donc une fois téléchargé votre application vous allez pouvoir remplir le formulaire donc c'est quelque chose c'est très rapide ça prend même pas 2 minutes. غتعملوا لو فورمولير و ليكيب ديالنا غتوصل بلا دوموند ديالكم وغتتصل بكم باش تشوف معكم يعني pour confirmer que vous êtes bien pharmacien que vous êtes bien le détenteur ديال l'autorisation ديال هذيك لا فارماسي اللي بغات تبدا l'utilisation ديال mon pharmacien. Alors juste pour rappeler هاد l'application elle est gratuite 100% gratuite ما ترجع بالفلوس elle est gratuite et elle est destinée à tous les pharmaciens du Maroc et tous les pharmaciens du Maroc ils sont répertoriés pour qu'ils puissent utiliser très rapidement cette application. Donc, أي واحد بغا يبروبوزي هذا السيرفيس لي باسيون ديالو اللي غير انه يتيليشارجي لابليكاسيون من لي ستور ويتقيد وحنا غادي نتصلوا به ديك الساعه. Pour ceux qui veulent déjà avancer من الناحيه ديال لا communication, de dire OK comment on va proposer هادشي لي باسيون ديالنا. Une fois que vous allez vous inscrire, غادي نصيفط لكم واحد un message اللي غادي نقترح عليكم si vous êtes intéressé ou pas par un kit de communication. Ce kit de communication, c'est sous forme d'un chevalet ou d'une petite pancarte اللي غتقدروا تحطوا في le comptoir اللي فيها une invitation les patients ديالكم باش يسكانيو le QR code pour télécharger l'application ديالهم. Et en même temps, بالنسبه لكم نتوما, on peut vous donner aussi un message à transmettre à tous vos patients par SMS ou par WhatsApp pour les inviter à la télécharger. Donc on reste à votre disposition. Toute l'équipe Sobooz reste à votre disposition. Il a احتاجتوا اي حاجه اتصلوا بنا soit sur le numéro اللي عطينا لكم soit sur le 05 30 500 500 وحنا ديك الساعه نحاولوا نلبيو الطلبات ديالكم من هذه الناحيه. شكرا بزاف وجيسبر نكونوا جاوبنا على الاسئله ديالكم. شكرا.